ليه الذكاء الاصطناعي سلاح ذو حدين؟ ببساطة إنه فعلا حلو، بيعرفك على معلومات حلوة وجديدة وأفكار أنت نفسك ما تعرفهاش، غير إنه بيلخص لك أي حاجة أنت عايزها، مقالات كتب أنت نفسك تقرأها ومش عارف، بس علشان حاسس إنها طويلة وكبيرة، بس علشان تعرف معلومة مفيدة. كل ده حلو، إحنا ما قلناش حاجة، هو فعلا سهل حياتنا كتير، بس خلانا بقينا أغبياء، بقينا نصدق أي حاجة يقولها، مع إنه ساعات في حاجات كتير بتطلع غلط. ما تروحش تسأله إيه هو أفضل علاج مش عارف إيه لإيه، والله في دكتور تعب 7 سنين في الكلية عشان يعرفك ايه هو التشخيص الصح، وناس بتسأل في حاجات قانونية، وفي محاميين عرفوا مشاكل ناس وقضايا أكيد هيعرفوا يفيدوك أكتر من ChatGPT. واللي بقى طبيبه النفساني واللي بيسأل في أمور حياته، والله جدك أو جدتك دول ناس شافت الحياة بجد بحلاوتها ووحشتها، أكيد مروا بالحاجات دي وأكتر كمان. ده أنت لو كلمتهم تخيل هيبقوا فرحانين قد إيه، واللي جده أو جدته ماتوا الله يرحمه ويغفر له. حرفيا تخيل نفسك أنت بتكلم إيه بجد، مش بني آدم بيحس ويفهمك ويفهم مشاعرك. حرفيا هتحس إن ال AI من غير مشاعر ويديك المعلومة ويمشي، فما ترجعش تقول